ही प्यारी आवाज़ में तिलावत कुरान पाक करने वाले मोहतरम जनाब अदनान शफीक साहब को दावत दूंगा। उनके बैठते बैठते मेरा अभी स्टेज खाली है मेहमानों के लिए। मोहतरम जनाब कारी सहक साहब कुर्सी पे तशरीफ़ लाएँ। मोहतरम जनाब अब्दुल वाहिद सल्फ़ी साहब अगर यहाँ पे आए हैं, मजमे में बैठे हैं या किसी कमरे में, वो मोहतरम जनाब कारी अब्दुस्तार साजिद साहब बैठे हैं, स्टेज पे तशरीफ़ ले आए। आपके सामने तशरीफ रखने वाले नजमुल कुर्रा फखरुल कुर्रा मोहतरम जनाब कारी अदनान शफीक नूरपुरी साहब हाफिज़हुल्लाह ऑफ गुजरावाला अपने पुरकशिश लहजे में कुरान पाक की तिलावत फरमाएंगे। बैठिए और इनकी आवाज़ सुनिए, इंशाअल्लाह बहुत ही लज़्ज़त आएगी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वसीक़ अल्लज़ीन इत्तक़ौ रब्बहुम इलल जन्नति ज़ुमरा। वसीक़ अल्लज़ीन इत्तक़ौ रब्बहुम इलल जन्नति ज़ुमरा। हत्ता इज़ा जाऊहा वफ़ुतिहत अबवाबुहा वक़ाल लहुम وقال لهم خزنتها سلام बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا بسم الله الرحمن الرحيم وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد لله. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة
الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. وقيل الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وقيل الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
حميم تنزيل الكتاب من الله تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير لا إله إلا هو إليه المصير الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان
بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان والسماء رفعها ووضع الميزان بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما
ربكما تكذبان الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك رجعا أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى صدق الله العظيم.
माशाल्लाह ये थे मोहतरम जनाब